ان شاء الله اليوم غادي نشوفوا نبداو في لا سيري ديال لي فيديو ديالنا واللي غادي نشوف فيه بزاف ديال الحوايج في لا فيزيك. غنبداو ان شاء الله بلا ميكانيك دو بوان ومن بعد ان شاء الله غندوزو لحوايج اخرين. بالنسبه لهاد لو موديول ولا هاد لو كور هذا ديال الميكانيك دو بوان تيقراوه الناس ديال لي كلاس بريباراتوار، سورتو الناس ديال ام بي اس اي غيبداو به البروغرام ديالهم، ديجا بداو لو بروغرام وغيقراوه بيان سور حتى الناس ديال بي سي اس اي غيقراوه من بعد ماشي دابا غيبداو بالالكتريسيتي ويقراوه الناس تاع لافاك كاملين، الناس ديال السيونس بيان سور، الناس ديال الفيزيك فواغ الناس ديال المات جو بونس، عاد باش الناس اللي كاينين في لي زيكول دانجينيور ولا لي زيكول ديال التكنولوجي. يعني هذا الميكانيك دو بوان هذا اغلبيه ديال البروميير اني تيقراو، داكشي ان شاء الله غادي نشوفوا هذا لو موديول هذا، ما غاديش نشوفوه غير من الفوق ولا نشوفوه ان شاء الله بالديتاي ديال الديتاي، وكل حاجه غنهضروا عليها غنشرحوها مزيان وغنبنيو عليها الحوايج الاخرين اللي غنشوفوا من بعد. يعني الناس اللي فريمون انتريسي بهذا لو كور ولا بهذه ليكسبليكاسيون من الاحسن يجيبوا واحد الدفتر ولا واحد البلوك نوت وبداو معايا فيديو باغ فيديو باش ان شاء الله يفهموا مزيان لو كور. او نبداو ان شاء الله. بالنسبه لا ميكانيك دو بوان، اول حاجه خصنا نعرفوا لا ديفينيسيون ديالها. نقدروا كاين اللي كيديفينيها بلا سينيماتيك. اشنا هي لا ميكانيك دو بوان؟ لا ميكانيك دو بوان ولا لا سينيماتيك هي واحد لا ديسكريبسيون، واحد الوصف ديال لا ديسكريبسيون دان موفمون اللي هو موفمون ديال واحد لوبجي اللي موبيل، واحد لوبجي كيتحرك موبيل انديبوندامون على لي كوز. يعني ما تيهموناش كيفاش هاد لوبجي هذا مشى، مثلا شديت واحد الكره ضربتها برجلي درت بحال هكا، ما كيهمنيش لي كوز، يعني كيفاش ضربتها بشحال ضربتها. كيهمني انا هو ليتود ديال لا سينيماتيك ولا ديال لا ميكانيك دو بوان، هو ديك الكره غنشوفها كيفاش ديبلاصات من رجلي وتماركات مثلا في واحد لو بيوت. يعني هذا الموفمون هذا هو اللي غنيتوديوه. باش نيتوديو هذا الموفمون هذا كنتباساو على دي ريفيرونسيال. دي ريفيرونسيال يقدروا يكونوا بزاف ديال لي ريفيرونسيال. مثلا انا اللي ضربت الكره لا فاصون باش شفتها مشات ماشي هي لا فاصون باش داك الكارديان دو بوت شايفها جايه، ماشي هي لا فاصون باش الحكم كيشوف كره غادا. دونك هنا كاينين 3 ريفيرونسيال فوار ميم بلوس، يعني كل واحد والغوبير ديالو. فاش كنهضروا على ريفيرونسيال راه داخل فيه الغوبير وداخل فيه لو طون. هادشي ان شاء الله غنشوفوه بالداتا. المهم هذه غير فكره اون ايدي اون جينيرال على شنو هي لا ميكانيك دو بوان ولا شنو هي لا سينيماتيك. لا دوزيام دو شوز هنا غنهضروا على لو روبيراج دان بوان. يعني هذا البوان هذا قلنا الي اون موفمون غادي في واحد الموفمون. هنا غنديروا ليه سكون ابل ان روبيراج، يعني غنتبعوه ديال بصح. يعني خصنا نعرفوا لو روبير ديال داك لو بوان. مثلا كيكون صاحبك كاين في شي قهوه كتبغي تلاقى معاه تيقول لك الو راني في القهوه الفلانيه، انا باش كنعرف هاد القهوه هادي كندخل المابس كيعطيني لو روبيراج ديالها، كنشوف الزنقه الشارع فين بالضبط، كيعطيني لي كوردوني ديالها، سكون ابل لي كوردوني ديال ديك الكافي. اكزاكتومون هادشي اللي عندنا هنايا. غير هنا كافي بالنسبه لنا سي ان بوان، كنمثلوه بان بوان. يعني لا بروميير دي شوز on va savoir ce que ça veut dire le repérage de position. Le repérage de position. Pour repérer la position d'un point dans un référentiel R, on choisit ou là on associe à ce référentiel un repère formé d'un point fixe O dont R est d'une base E1, E2, E3 qu'on choisit orthogonale, normée et directe. نشوف شويه. Pour repérer la position d'un point dans un référentiel R. يعني باش نتبعوا واحد لو بوين في واحد لو ريفيرونسيال R. اش كيخصنا؟ On associe à ce référentiel un repère formé d'un point O dans R et d'une base E1, E2, E3. بحال هنايا عندنا un point O, une base de X, Y, EZ. E1, E2, E3. E I, E J, E Z. يعني
عندنا ان بوان عندنا اون باز اللي اسوسي هذاك لو بوان خاص هذا لو بوان يكون فيكس في الريفيرونسيال ار اوكي وهاد لا باز دونك خص او يكون فيكس ار وخص هاد لا باز يتوفروا فيها ثلاثه الحوايج اللي مهمين اول حاجه تكون اورثوغونال يعني او 1 يكون عمودي على او 2 ويكون عمودي على او 3 هذا الشرط الاول الشرط الثاني خصها تكون نورمال يعني لو موديل ديال او 1 يساوي الموديل ديال او 2 يساوي الموديل ديال او 3 pardon égal à 1 دونك كيتسمى المنظم قراتوها في الباك المنظم دونك المنظم ديال هاد الفيكتور هذا كيساوي واحد اللي كيساوي هذا كيساوي هذا اوكي هذا الشرط الثاني الشرط الثالث تكون ديريكت يعني تكون او 1 فيكتوريال او 2 كتساوي او 3 يعني او اكس فيكتوريال او y كتعطينا او زد يعني خص تكون نورمال ولا او y فيكتوريال او زد او اكس يعني يكونوا في الترتيب هذا او 1 او 2 او 3 او اكس او y او زد اتسيتيرا هادشي نقصدو ديريكت بالنسبه للكالكول ريفيرونسيال ولا ديفيرونسيال باردون الكالكول فيكتوريال هذا خصو يتميتريزا مزيان هذا ان شاء الله غنشوفو باغ لا سويت تا هو بالذات وين تيهمنا هنايا هو يكونوا في هاد لو سونس يكونوا هكا يكونوا اورثو يكون المنظم ديالهم ولا لا نورم ديالهم تساوي واحد يكون كيتساووا ثاني حاجه يكونوا نورمي ديجا قلنا نورمي ثاني حاجه يكونوا اورثوغونال يعني واحد متعامد مع الاخر اوكي ثالث حاجه يكونوا غاديين في لو ميم سونس يعني او اكس فيكتوريال او y كتعطينا او زد وعاوتاني او y فيكتوريال او زد كتعطينا او اكس او زد فيكتوريال او اكس كتعطينا او y حتى لهنا فهمنا مزيان واحد شويه اش كنقصدو بغوبير دو بوزيسيون لا دوزيام دي شوز هنا غادي ندخلو في لي كوردون دونك هنايا باش نتبعو واحد لو بوان ام في واحد لاسباس ولا في واحد لو روبير حيت واش كنهضروا على روبير خصنا نفرقوا بين ان روبير و باردون بين ان ريفيرونسيال و ان روبير خاصك تفرق بين ان روبير ان ريفيرونسيال فاش كنهضروا على ان ريفيرونسيال راه كيجمع روبير وكيزيد عليه حتى لا نوسيون دو طون دونك هادي اونتر بارونتيز ان شاء الله غنشوفو من بعد بالداتا بالنسبه للروبير يعني الروبير اللي تيكون فيه هذاك لو بوين فيكس مع ديك لا باز كاينين 3 ديال لي تيب كنقدروا نتبعوا واحد لو بوين ولا نتبعوا واحد لو موفمون نقدروا نستعملوا واحد من 3 ديال لي ريفيرونسيال اللي غنشوفوا علاش كاين 3 ديال لي ريفيرونسيال حيتاش كل ريفيرونسيال كنستعملوا ان سيغتان موفمون وتيكون الكالكول ساهل الا استعملنا واحد الريفيرونسيال مثلا كاين لي موفمون الا استعملنا الكارتيزيان كاين الكالكول كيكون ساهل كاين دوطخ موفمون كيحتاجوا واحد الروبير اخر اللي هو سيلندريك وكاين لي موفمون اللي كيحتاجوا ضروري خصك تخدم بالسفيريك هو داك الموفمون مثلا باش غادي نيتيديو مثلا بالسفيريك ولا بالسيلندريك راه نقدروا نيتيديو بالكارتيزيان ولكن راه فريمون يكون كالكول كثير وتكون صعيب باش نوصلوا لوبجيكتيف ديالنا ماشي مشكل هذه اون جينيرال هذه واحد ليدي اون جينيرال باش نعرفوا علاش كاين بليزيور روبير وما خدناش غير روبير ونبداو les coordonnées et repères cartésiens. Le repère cartésien est formé d'un point O et d'une base EX, EY, EZ. Fixe dans R. يعني هاد لا باز هادي بدورها il est fixe dans R. اللي هو الريفيرونسيال. اوكي؟ دونك عندنا O ها هو EX ها هو EY ها هو EZ ها هو. هذا لاكس X لاكس Y لاكس Z. اوكي. عندنا في لاسباس واحد لو بوين ام في لاسباس كاين في لاسباس خصنا نغوبيريو هذاك لو بوين ام en utilisant le repère cartésien يعني باش حنا نتبعوا داك لو بوين ام
اشنا هو لا سورس ديالنا ولا شنو هو لو روبير ديالنا؟ هو عندنا هو هاد لا باز والبوان او اللي كاملين هادو فيكس دون ار. اوكي، يعني باش نتتبعوا هاد البوان ام كنتتبعوه بالفيكتور او ام. عندنا واحد البوان اخر ام غنتبعوه ب او ان، عندنا جي غنتبعوه ب او جي. يعني ديما كنطلقوا من او وكنصيفطوا الفيكتور داك لو بوان اللي حنا كنقلبوا عليه. باغ اكزومبل هنا عندنا ام، باش نغوبيروه خاصنا نعرفوا الاحداثيات ديالو في اكس وفي ايكغيك وفي زد. يعني الا عرفنا اكس ديالو ايكغيك ديالو زد ديالو سي بون، راه لقينا راه قلنا غوبيري في هذا لوكا هذا لو بوان ام. هاد البوان ام هذا باش نعرفوا اكس ديالو ايكغيك ديالو وزد ديالو خصنا نديرو اسقاطات. يعني خصنا نديرو اسقاط في زد اللي هو ديريكت. دونك هنا غنسقطو نيشان هنايا في زد عطينا زد ان. باش نلقاو لي كوردون ديالو في اكس وفي ايكغيك خصنا نوليو لهاد ام. هاد لقاش ام كاين في لاسباس خصنا نسقطوه في هاد المستوى هذا. هاد المستوى اللي كتكوناش من اكس ومن ايكغيك، هذا واحد لو بلان. دونك خصنا نسقطو ام في هاد لو بلان ويعطينا البوان ام بريم. الا بقينا كنشوف من الفوق كيفاش غيبان لينا حنايا هاد ام بريم، غيبان لينا بحال هكا. اكس هابط بحال هكا، ايكغيك هابط بحال هكا، و ام بريم غتجينا هنايا. دونك خصنا الا سقطنا في اكس عطينا اكس ام، ولا سقطنا في ايكغيك عطينا ايكغيك ام. اوكي، داكشي درنا هنايا، عندنا اكس ام وعندنا ايكغيك ام. ومن هنايا نقدروا نكتبوا او ام ايكال اكس هنايا باردون اكس ام او اكس ايكغيك ام او ايكغيك و زد ام او زد. وباش نعرفوا اكس ام راه كتساوي او ام مضروبه في او اكس، يعني كنديروا الاسقاط ديال او ام على او اكس كيعطينا اكس ام، الاسقاط ديال او ام في او ايكغيك كتعطينا ايكغيك ام، والاسقاط ديال او ام في او زد كيعطينا زد ام. هادو كيتسماو لي كوردوني ديال لو بوان ام في لا باز او اكس او ايكغيك او زد. يعني في هذاك سي ان روبير، لا باز هي او اكس او ايكغيك او زد، مي لو روبير هو لا باز بلس لو بوان او اللي هو فيكس دون لو روبير